السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الأخوات والإخوان معايا من جديد في القناة. نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفة سهلة وبسيطة ولكن لذيذة بزاف. تبعوا معايا المقادير والطريقة إلى الآخر. اليوم إن شاء الله غادي نديرو البيض مع les épinards و champignons وال fromage. على بركة الله نبداو. هنايا انا قطعت هنا الشامبينيون على حسب المتوفر عندكم. انا هنا mélangيت بين ال champignon ال marron والابيض. كنقطعوه émincé، شي حاجة هكا رقيقه، ونديروه في المقله مع زيت الزيتون. وخاصنا ضروري ضروري يكون زيت الزيتون شوية بزايد وتكون على نار عاليه. نضفنا هنا واحد شوية ديال تومة poudre، نخليوه حتى ينزل مزيان ويطيح، ونضيفو هنايا les bébés ديال les épinards، هنايا مغسولين مزيان ومنشفين. واخا تبان لكم كمية كبيره، راه مع النار دغيا كتنزل. غادي نقلبوا المسائل كاملة تتندمج. شوفوا هاد الكمية كاملة قداش ولات. صافي، غادي نخليوه حتى يطيح مزيان، وغادي نكونوا موجدين البيض مطرب على حسب الكميه. انا تقريبا درت هنايا خمسة البيضات. صافي، نزلتهم على champignons و les épinards، غطيتهم وخليتهم حتى يطيبوا مزيان. وغادي نضيف اخر لمسه، هذه اختيارية الا بغيتوها. هنا غير fromage râpé emmental من الفوق، ممكن ديروا موتزاريلا الا كانت عندكم، او fromage édam، او اي فرماج كتشهاو. وتقدر ممكن تاكلوها هكاك بلا حتى شي حاجه. هنا راه كنقول لكم راها يعني تشوفوا الفرماج راه ما فيش سكر. صافي، كنتسناو على البيض ديالنا حتى كيطيب وكنقدموه بالصحة والراحه. ونتمنى ان شاء الله الوصفة ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها، والى وصفات قادمة باذن الله. نخليكم، نقول لكم السلام عليكم وبسلامه.